مصطفى حن علي قال لي روح جيب صمون، الله يرضى عليك، ابى اجرب التجربة من اول جديد. إيه. واعطي البوي صمون. نعم. ها؟ ما يصير تخاف. والله؟ والله عادي. كيف اسوي لها؟ انا الحين بمسك الصمون منها. والله؟ زين بنشوف هاي. وبدي. ما قمت تخاف ها؟ ها سوي الحركة، سوي الحركة. لحظة. ها انا بعد. لا انا بدي، وانا بدي. روح. لا احمد انا تحدي. قلت لك لا يا احمد، انا ما بخاف، بس انا بدي، انا بدي. اطلع اطلع. لا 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 ما بصير، انا بدي. انا بدي. زين انا بدي بعد يوم. انا بدي، انا ما بخاف، ولكن حبيبي ديت حياتي. شو فيك؟ ها انا بدي. ها ها ادى ادى زعطها عطها زعطها يا اخي. انا بدي. ما تخاف؟ لا يا اخي تجربك. شو فيك؟ بيبوسني بيبوسني خليه يبوسك زين. لا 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 خليه يبوسك، خليه يبوسك. انا بدي. يلا ادى ادى عندك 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 عندك، يلا عندك عندك عندك، عطها.